الدراري، درت معكم سمراء ومرحبا بكم اليوم فيديو جديد. كيف العادة غبورات هادي شي 6 ايام هادي ما لحقتش شي فيديو، ما فهمتش شنو طرا ليا، واش حبكم ليا دخل في اكتئاب ولا ما فهمتش. المهم كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتفرجوا في هذا الفيديو هذا. في هذا الفيديو هذا غادي نرياكتيو على بزاف ديال الفيديوهات، غادي نضحكوا وغادي نشوفوا الاجواء كيفاش دايرة. انا غبرت شي شوية على انستغرام، اصلا ما حطيتش فيه، يوتيوب ما حطيتش فيه، يعني خصني نشوف شنو داير. ما علينا، بعدا فكرتوني، بغيت نقول لكم راني غادي نبدا stream في Kick. هذا هو Kick ديالي، دخل دير شي abonner، راه غادي نبدا Kick stream وغادي نديرو شي حاجة واعره، غادي ندوزو reaction، غادي نديرو les gaming وغادي نديرو شي حاجة ما غاديش تخيلوا انتم اصلا في راسكم، وغيكون معايا واحد الشخص اللي عزيز عليكم بزاف، وانا راه ماشي عزيز عليا، راه تنحبو، راه انا وياه هكا بحال الزبيده بحال السمينه ولا ما عرفت عسيله. المهم ما تغبروش وخليكم على القرص، راني enfin غادي ندير ال live ديالي، راه غادي نلونسي لكم بحال هكا فيديو story هكا ندوزو في هكا في يوتيوب ولا غتلقاو في story انت في انستغرام، ودوزو تفرجوا. مرحبا بكم، وراكم كتزيدوا تحفزوني فاش كنشوفكم كومونتيرات الزوينين ديالكم وال support ديالكم، وفاش كتسولوا فيا فاش كنغبر. ما عرفتش فين نحطكم هنا، ولكن نتوما فوق راسي، ما قيمتكم كبيرة عندي الصراحة تقال. وهكا ما نطولش عليكم، نتلاقاو مرة ال intro. شفتي ما درتيش لي abonner، ما تنساش، ولكن شوف غنضرب لك بيصه، يلا هبط دير abonner. المهم هبط دير abonner ودير like الفيديو، commentaire، خليه تسالي الفيديو، ديرو على خاطرك. ونصيري نضرب الشمال اخويا في ال terrain عرقنا، اما اش كيخونا سير بحالك حيد من تما اخويا، راه كاين اللي لعب. السلام عليكم، message اوبو. ناري خويا جا من الاخر باش نكونوا واضحين، زعما ما زاد ما نقص. خويا ال terrain خدموا فيه، تعبوا عليه، خصك تماركي والسلام عليكم. ولكن شنو ال terrain ولعبوا تبارك الله عليهم، ما كاين يلاه يعطيك صحيحتك. داك الماتش والله الا داز حلاوة تبارك الله عليهم، وديما مغرب. شي حد يدوي معنا ديما مغرب، واخا تنتخاصموا مع بعضياتنا وديما مغرب. سلام عليكم. وديما كوكاب، حنا مراكشين ديما كوكاب. تحياتي كاع الفرق، ولكن اخويا كانني في مراكش ديما كوكاب. ها كيفاش كيبغيك ال patron في المغرب. المشكلة ضربوا لي على داك ال torchon اللي مسحات به بعدا هكا ال potager، مسحات به عاوتاني الكاس. هاد ال patron هذا واخا يبقى فيك عرق واحد صغيور كيضرب لك في عقلك، كيقول لك اجي خدم وجيب السيروم ديالك. المهم اهم حاجة عنده هو تكمل ليه الخدمة ديالو اللي تابعك وتسربي ال client ديالك. السلام عليكم. مود انت هو كيبغي la caisse كيدخل ليه الصرف، وانت منك السيروم ديالك. هاد البراش طالعين مجهدين وراه ما كذبوش، راه طالعين مجهدين. صافي تيقتك، اصلا انت ما كنتفرج في يوتيوب. زيد اصلا ما قلتي والو، زيد قول شي حاجة، زيد. وقال بقيتي تحشم من الناس. سامحيني يا امي قبل قليل. بقيتي تحشم. بقيت صافي. شنو بغيت غير نسولفك. غالي ما بقيتيش هضرتي معايا علاش؟ سلام، جيتي من السفر لاباس عليك؟ سلام، كاين شي حد؟ انا جيت من لهيه وانا غادي نمشي عاوتاني لهيه، غادي نقطع بلاصة في دار العجزة. اش تسنى من واحد عنده 14 Pro Max؟ اش كتسنى من انت عندك 14 Pro Max؟ انت لا باقي كتلعب في الانفينيكس ما تقولها لشي حد ولا في الريدمي. ما وانا بلاصتي فين؟ سي السيدة كيفاش كدوي بواحد الصوت حنين، انا تندوي بحال براجل، انا غادي نبوق راسي. انت هادشي راه بزاف. اويلي اويلي اويلي، هادشي طالع بسم الله الرحمن الرحيم. ملي كتزادوا ياك انا تزاديت من واحد البلاصة، حتى نتوما تتزادوا منها، نتوما كيفاش؟ ولا شي حاجة دكا لكم من صغركم في كرش امكم، شي حاجة عرفتيني بحال هكا. ما لقيتش السبب، السبباش مازال ما عرفناش السبباش. هذا شفار. واو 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 هاك. ضربوا طيحوا ب moteur. واو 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 ناري كي دار ليه. شديد ديال ناري. شفار، شد شد، اي اجي، ها راك مفيلم المو. ويلي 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 ولا يما. fuck. ودابا عرفتي شنو هي مزيان هكا ياك، ولكن في واحد الوقيته خايبة غادي يحسفها فيهم، ونهار غادي يحصلوا في شي دريبه ما تتخرجش يا المعلم. راه ديك القتلة تاع اللي بيعطيه بيقول لي عقلتي نهار كنت بغيت كريسي هذيك ولا ما عرفت هذاك ما عرفتش، المهم وعلقت في حاله انت ضربتيني بصندوق وطاح به الموت، عرفتي اش بيدير ليه؟ بيتكرفص عليه. وزيد خونا اللي تيطلب من الشرجم الا ما كان حتى هو شي قطاطعي راه ما غادي يحلفها فيه وغادي يجي ليه يضربهم وغادي يبدا يهلل. هي مزيان واحد الناحية ولكن ناحية اخرى خطر. ولكن مزيان اخويا مني فيلميتي باش حتى الا كان شي حاجة بقى عندك الدليل تصيفطو نيشان الغباقي. فاش كتصيفط audio مع عشرانك. الزين ديالي انا مازال مثلا عرفتي داك اللي كيصيفط audio بعدا مع عشيرتو الاخرين كيقولوا ديك oui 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 تتزاد فيه طلعه كيولي يضحك واحد الضحكة، راه عرفتي قبيلة ضحك واحد الضحكة راه خارجه عليه من ما عرفت منين. المهم خارجه ديك الضحكة مجهده زعما راه فرحان زعما راه ضارب عليهم التيتيز وكذا وداكشي. البلية صعيبة. والله الا احسن بليه اقسم بالله، خطيني بدوك البليات الاخرين. احسن بليه هي كويس تاتاي بالكشكوشه دكيكه ناضيه كترد لك المجاج، هذه هي البلية والا فلا حيد بالك عليا قال لك البلية الاخرى. المهم خرجت نقية. ويلي ولدي اللي عزيز عليا. ما يمكنش وما يمكنش. ولكن راه عرفتي كي خرجات وخرجت بيضاء وشتي ما تقطعاتش، كانت تخرج باقي موسخه ويجي على راسها، ولكن فاش تقطعات خرجت هكا كدير كتشقشق وبيضاء بيضاء ديال بصح. ما كاين لا التنخصيصه كاملة بغيتي ديرها في واحد الميكا، بغيتي دير الخراز بيدير لك شي تقراقيعه هكا وهكا وجيو كمديها وسكتي وحطيها تما وطمري وديري حتى شي حاجة ما طرات وحتى شي حاجة ما شفتيها. ما كاين على حالتك وتتبكي وشاده الموت ومخنوقه. خراز بيفك لك المشكل، علاش تعقدوا الامور؟ علاش؟ كيفاش قنعها؟ وكيفاش قنعها تقن واحد الدور ديال انها زعما كتسكر، الله يخلي لك الوالدة ديالك. كيفاش قنعها؟ كتسكر غير بالليمون بعدا بعصير الليمون، ولكن ال plan هو فاش كتخبط هي الكاس بنيته في الاخر طرطقات الكاس ولكن ما استوعباتش. والله الا ناضي شي كونوا بحال هكا متفاهمين مع والديكم، يعني كتكونوا واحد الحماس بيناتكم ومجموعين العائلات وهكا خوك مع امك تضحكوا بحال هاد الضحك هذا، والله الا زوين وحق الله. دابا راه انت كتشوف فيا دابا، انت مالك كذبت عليك، دابا امك كتبغيك اخويا تضحك معاها بحال هاد الضحك عادي، ما تقولش شي واحد نضحك مع امي هكا غادي تخبطني، لا ضحك ولكن عرف كي تضحك فهمتي، دق وسكات هكا ماشي طحنه، لا عرف كيفاش تضحك مع امك والسلام. حسيت به قاصدها. Nada de frenar, nada de frenar. اوه سكيات شو شحال من واحد تابعو ناري على بلا، ويلي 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 شحال من واحد، Dale. ويلي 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 No más. قاصده ما تقولش ليا خونا كيبان بحال اللي قاصده، والله عرفتي واحد الطيحه طاحوا تقول هو اللي عطرهم، ولكن كيفاش هما غاديين في صف واحد هما بوحدهم اللي طاحوا هو بقى زعما ما فهمتش. انا يشرحوا لي عطيني تفسير ديال هذا ال plan هذا كيفاش نجا هو منهم بوحدو، جابتها في راسها. ويلي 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 العافية. ناري سمعت التكرميله في وسط فمها ما يمكنش، والله سمعت ديك التكرميله في فمها. ولكن اش غنقول لك، مسيحية دايرة صليب بعدا شنها لك سيدي ربي في شلقهمتك. بالزوينه المغرب بنادم كيمرض كيجريو على يماه من الخدمة. A few moments later. اوروبا هادشي اللي فيها خايبة. احنا مشينا la salle خارج من السخانه، حنا نمرضوا دابا صبت علينا الشتا، غيبقاو دابا عاطينا شي congé طويل ويبقاو يخلصوا فينا تفو. ما كذبش. شوفوا باش نكونوا صريحين، يقول لي شي واحد كذب نبوقلو، واش كذب قولوها لي في كومونتيرات، الا كذب قولوها ليا، ما كذبش قولوها ليا. نتوما غير مع من متفقين، واش معاه قال الصح ولا ماشي معاه. ما تعقلوش على التمجنينه فيما يرضي الله. عبدو، هذيك المكانه، هذيك المكانه، هذيك شحال هذيك الساعه؟ اخويا شحال؟ بيت تنفكر في الهجره، اسمح لي. الهجره؟ تنفكر في الهجره. اش من هجره فيهم؟ هجر المعاصي. هضر في التليفون، معاصي. هجر المعاصي، المهاجر. ما شاء الله، المهاجر. وريها لحمزه، وريها اسمع. لحمزه. المهاجر من هاجر ما نهى الله ولكن هذه ورسوله. المكانة واش محقه ولا لا؟ هذه الدنيا ساعة فاجعلها طاعة، والنفس طماعة ألزمها القناعة. السلام عليكم. ما شاء الله. بغا يطرولي بيه، بغا يطلع عليه، ولكن تبارك الله هاد السيد لقاه تبارك الله حافظ صواري وعطاه علاش تيقلب، وعطاه حتى الهجرة بتعريفها الحقيقي، ما زقلوش. هل يجوز أن تخطب المرأة الرجل إذا كان خجولا؟ ما في مانع، ما في مانع. هل يجوز الصراحة هادشي ولا تيخليني، راه من هنا ل 2030 غنوليو حنا تنخطبوا فيكم، غنوضوا جمعوا ريوسكم شي شويه. يا ربي ما يشوفش خويا هاد الفيديو. Ah, musica. Musica. Aha. الله الله. Aha. Musica. Musica. على هاد القبال انا اللي برهوش وغادي نمشي نجربها من بعد. ماشي خويا، هادشي ولا فيا انا، واخا عندي خويا صغير ولكن انا اللي فيا التبريش غنمشي نجربها. وبالرجوله العار الا شي واحد مشى جربها خلي لي شي commentaire، قول لي واش صدقات ولا لا قبل ما نطريت. العار العار. Rhyme challenge with my Moroccan father part 1. ناري. Scène papier chat. Scène papier chat. سيتلو. داري جوج بعدا. ايوا بقى تماك. بقى تماك. Scène papier chat. ما خلاص اوبيت. اصلا قال لي بقى تماك. نوري له تحكم معاه. لا بصراحه. دابا تبقى وجه. Scène papier chat. Scène papier chat. Scène papier chat. شكون اللي لك؟ والله الا الوالدين الا مرضيش لعب معاه والله. عجيب عجيب ولا قبل. سخف. Scène papier chat. على سلامتك. أوه، بسم الله. على سلامتك. حبس حبس. حبس. Dames en heren. عرفتي زعما التحدي بدا دا لي واحد جوج، من بعد كيقول لي بقى تماك. هاد التحدي زوين، جربوه مع والديكم. الله يا ربي الله، واحد بيعلمنا كيفاش نديرو الفرماج في الخبز وداك الحماق داك الهيت، ما فهمتش انا ولا شي، كلشي ولا عندهم easy ولا كلشي كيديروه concept. وكتجبد هكذا كما كتشوفوا الفرماجه تفتحت بسلام. ها يعقلوا، ها هي فتحت بسلام، يعني باقا بشرفها. بعد اش كنديروا؟ كنجيبوا السكين وكندخلوه فيها على هذا ما بقاش عندها الشرف، ما دخل فيها السكين. الشكل هذا، وكنهزوها بالطريقة هذه. اييه. وكنحطوها في هذا المكان هذا. انظروا كما انا جاب لي الشك، جاب لي الله بحال كيتخيل شي حاجة كيفاش نهزوها من هنا ونحطوها هنا، بقى شوية يقول لك نخبطوها في هذا الخبز هذا، هادشي اللي بقى. كتشوفوا الحرشه خصها تكون في الوسط ديال عفوا الفرماجه خصها تكون في الوسط ديال الحرشه. من بعد اش كنديروا؟ كنبقاو ندهنوها على هذا الشكل هذا. اييه. هكذا النصف ديالها كندهنوه من هنا، وشوية كندهنوه لهذا الاتجاه هذا. كما كتشوفوا، وشوية كندهنوه لهذا الاتجاه هذا. والشيء الاخر كندهنوه الى هنا. انظروا كما كتشوفوا كنحاولوا نعمموا ديك الفرماجه في الحرشه على هذا الشكل هذا. من بعد كنقبضوا الحرشه ديالنا. ايوا يا سادتي، هكذا تتم العملية بنجاح بدهن الفرماج في الخبز. اللغة العربية تقول دق، المهم ما علينا. انا حماره كنت كندهنها بصبعي، كنت تنشد صبعي تنهز الفرماجه تنبدا ندير في الخبز بحال هكا. اذا انا مكلخه، انا جاية من العصر الحجري، انا خصني نعود المرة الجاية ناخذ الموس، تصنتو الموس تخشيه في الفرماجه وتهزها وتحطها وتبدا تدهن. انا كنت كندير صبعي. انا حمار كلخ كلخ. تاني كملها على رجليه. وناري بلي واحد غادي عافط برجليه ما يمكنش. ناري فراسك انا عزيز عليا البحر، ولكن باش ندخل ندير فيه بحال هاد الهيت هذا راه ما نقدرش. وراه البحر هذاك راه لا تجليتي تما كاين شكون غادي يجبدك، عوا بلارج راه تما بقيتي. هو الصراحة الله هاد الجيل تبارك الله طالع مجهد ياك، البنيوته زوينة ما نكذبوش الله زوينة ما شاء الله، ولكن انا في صغري وباقي حد الان اقسم بالله الا دابا باقي دابا كنغني ديك دقه دقه الباب، هادي باقي كنغنيها، انا باقي كنغنيها، عندي 25 عام باقي كنغنيها عباد الله باقي كنغنيها. راه قلت لكم خصني نشد بلاصتي في دار الاجازة قبل الوقت، حيت ما بقاش ليا بزاف معاهم هادو، ما بقاش عندي بزاف، خصني نسربي راسي حدي بكرامتي. وهذا ما كان في هذا الفيديو هذا، كنبغي نشكركم بزاف حيت وصلتوا لاخر ديال الفيديو، شكرا لكم بزاف والله من القلب راكم كتحفزوني. هذا ما كان، شكرا لكم بزاف ونتلاقاو في الفيديو الجاي.